السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجية العقارية، القناة المتخصصة في البيع والشراء بطنجة. ان شاء الله اليوم جبتكم ثلاثة منازل رخاصين، الناس اللي كتقلب على الرخاء خاصها ديور رخاصين. بالنسبة للدار رقم واحد كاينة في العوامة، هذه القنبورية، فيها جوج كراجات كبارين وطبقة مفروقة ملبسة مبنية بالرخصة ب installation ديال الماء والضوء ديالها. Total فيها 60 المتر. في الطبقة الاولى فيها صاله كبيرة وجوج بيوتا كبارين، كوزينه كبيرة وطواليت كبير وجوج كراجات كبارين على الطريق تستا. بالنسبة للثمن ديالها غير 58، وفيها المفاهمه والثمن قابل للنقاش. يقدر مولاها يخليها لكم 55 مليون او اقل من ذلك، تقدروا ديوها براس مالات. مولاها كيتفاهم، الثمن قابل للنقاش، فيها المفاهمه بصح. كاينه في العوامه هذه، اللي بغاها يتواصل في السيد في الاخير ديالو 105 وشكرا. دار رقم جوج خوتي، الدار ديالنا كاينه مع دار الصحافة في الملعب الكبير، البرامج القديمه. تبارك الله الدار ديالنا مزيونه، فيها كراج باش تدخل الطوموبيل كراج، وفيها طبقه. دار جديدة مصلوحه مفينيه بالماء والضوء ديالها، فيها 60 المتر، فوقيه عطية 65، كراج كبير دخل الطوموبيله، والطبقة مصلوحه مفينيه، والشارع كبير تبارك الله، الشارع ديال 8. كاينه بالضبط مع دار الصحافة مع الملاعب الكبير. بالنسبة للثمن ديالها 95 مليون، 95 مع المفاهمه والثمن قابل للنقاش. كاينه مع دار الصحافة، اللي بغاها يتواصل بسيف اخر ديالو 105، نخليكم النمر ديالو تواصلوا معاه 105 في الاخر وشكرا. دار رقم ثلاثة هو الأخيرة خوتي، الدار ديالنا كاينة في العوامة في القنبورية، فيها 70 المتر، فيها كراج وطبقة. دار جديدة مفروقة ملبسة، كراج داخل الطوموبيل كراج، ها هي مصبوغة على برا ومفروقة ملبسة من داخل، مبنية بالرخصة ب installation ديال الماء والضوء ديالها. كاينة في العوامة قنبورية. المهم الثمن ديالها 55، هادي 55 وكيتفاهموا لها، الثمن قابل للنقاش. كاينة في العوامة خوتي، اللي بغاها يتواصل بالسيد الأخير ديالو 105. خوتي ها هما ثلاثة المنازل، اختار الدار اللي عجباتك، بغيتي تشوفهم كاملين دقة واحدة مرحبا بك، عليك ب 105 وكاملين فيهم مفاهمة الثمن قابل للنقاش. نخليكم نمرة 105، الوسيط العقاري ديالنا الرقم واحد number one في طنجة باش تواصلوا معاه وشكرا. السلام عليكم.